السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم شرح شلون تحميل فيديو أو تسجيل صوتي للآيفون والآيباد من أخوكم أحمد عامر، عضو فريق مدونة عماد روتانا التقنية. راح نستخدم هذا التطبيق Turbo Download لتحميل الفيديو أو التسجيل الصوتي. أخلي لكم الرابط مالته. شباب، أنصح بتحميله لأن يعتبر من أفضل تطبيقات تحميل فيديو وتحويلها إلى صوت، وتطبيق مجاني وموجود في ال App Store رسمي. أول ما راح أدخل على التطبيق، أدخل على المتصفح، اضغط على هاي علامة الجوجل، روح على اليوتيوب، اضغط على البحث، امسح كل شي، اكتب يوتيوب. ما راح يبين وياك كتابة، بس اكتب يوتيوب راح يفتح لك متصفح اليوتيوب. اكتب هنا مثلا نفتح أي أغنية، أي فيديو، تضغط عليه راح يطلع لك اختيارين تحميل. تضغط على تحميل الأول راح يتحمل. هنا مرات التحميل تلقاه قاعد يتحمل، هنا تلقاه، وبعدين تلقاه بالملفات. تقدر تحول الأغنية إلى صوت. تضغط على هاي 3 نقاط، تضغط عليها تحويل الصوت أو مشاركة، تقدر تشاركها الواتساب أو تليجرام أو أي شي تريد ترسله، أو تدوس هاي لعب يعني تشغيل، تحويل إلى صوت وإعادة تسمية وإضافة إلى قائمة التشغيل، تسوي تحويل إلى صوت، تحولت الأغنية إلى صوت. هذا التطبيق يشغل في الخلفية، يعني إذا تطلع من التطبيق الأغنية ما تطفى. لاحظ. شوف. هنا يقول لك لاعب، يعني الأغنية اللي تم شغلها حاليا هياتها، أو قائمة التشغيل، تقدر تسوي قائمة تشغيل، الإعدادات، تقدر تسوي قفل رمز المرور للتطبيق، وتقدر تحمل من الفيسبوك أو الانستغرام، تخلي الرابط مال الفيديو بهذا البحث، تسوي بحث، راح يحولك على الفيديو، تقدر تحمله بشكل طبيعي وسهل. أتمنى أن ينال شرحي إعجابكم. كان معكم أخوكم أحمد عامر، مع السلامة.